السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نصلي ونسلموا على حبيب الله عليه أفضل الصلاة والسلام. اليوم إن شاء الله جبت لكم زوج وصفات، الوصفة مالحة ووصفة حلوة. الوصفة الحلوة اللي هي وصفة les gaufres ولا les donuts، والوصفة المالحة اللي هي وصفة ساندويتش. هذا الساندويتش بورق التورتيلا شاركت معكم من قبل، لكن هذا الورق مختلف، رايحة توجديه ان شاء الله في رمشتين، يصلح معاكم في التاكوس، يصلح معاكم في ساندويتش، في كلش. نبداو بسم الله على بركة الله. هنا في الوصفة الحلوة تاع les gaufres درت كاس كبير تاع حليب يهز حوالي 220 مليلتر، معاه زوج بيضات، 8 مغارف كبار فرينة، ومعاهم قرصة ملح، مغرفة كبيرة سكر، ودرت الزاز تاع طامسون ولا تشينا، ومغرفة كبيرة la vanille، و paquet خميرة الحلويات. هنا ذوبت زوج مغارف كبار تاع زبدة وحطيتهم، خلطت كلش bien مع بعضها. وصفة سريعة وراح اجيكم مقرمشين وهايلين. وش راح نقول لكم، ديروهم لوليداتكم، فرحوا بهم وليداتكم، ولا اذا جاوكم ضياف الغفلة رايحين توجدوا لهم ان شاء الله بلاتو هايل. هنا استعملت اوبتيلا وعندي ايضا حبة موز. التزيين راح يكون اختياري. بعد ما خليتهم 5 دقائق ولا 10 دقائق يرتاحوا، puisque فيها الخميرة، واي حاجة فيها الخميرة تتطلب انها ت reposer شوية. حطيت انا الآلة تاعي سخنت، ومن بعد خليتهم يطيبوا في عقلهم. بالنسبة للبنات اللي ما عندهمش الاله رايحين تستعملوها، هم خموا فيكم دولكم هذا les moules، راح يعطوكم نفس النتيجة، لكن رايحين تطيبوهم في الكوشة، تشعلوا عليهم من تحت ومن الفوق، يجيكم هايلين. انا هذا ال panineuse ولا هذه الاله 5 في 1، فيها تاع moule الجوزية، وفيها les moules تاع خبز التوست، وفيها ايضا les donuts، وفيها هذه تاع les gaufres، فيها تاع التاكوس. شوفوا الله يبارك، طابوا معانا معايا هايلين ومقرمشين ويهبلوا. هنا البنات بدلت انا رايحة ندير les donuts، ما درتش معاكم كلش، يعني جربت غير زوج برك، les donuts و les gaufres. هنا اللي عندها الوقت رايحة تنوع، دير الجوزية و les gaufres و les donuts. بالنسبة لتاع الجوزية هذوك يجيو هايلين، surtout اذا حطيتوهم فوق هذوك les gaufres تاعكم. بعد ما تصب شوكولا وترش شوية من فوق مكسرات، راح يجيك طبق هايل présentable، راح تحطيه في عرضه، تحطيه في خطبه، تحطيه لوليداتك، يعني يهبل يهبل. المهم اذا ما عندكمش هذه الاله، كما قلت لكم راهو متوفرين les moules silicone بجميع الانواع والاشكال، راح طيبوهم برك في الكوشة. اني قلت لكم يعطوكم نفس النتيجة، يهبلوا يهبلوا. هنا تزيين اختياري، انا ما نكذبش عليكم ما زينت ما والو، انا ركزت هنا على الشوكولا، كثرت الشوكولا، ما همنيش المنظر بزاف puisque انا راح ناكلها غير انا والاسرة تاعي. شوفوا الله يبارك تهبل تحلى في العين. اني قلت لكم اذا جاوكم ضياف ولا تحبوا تزيدوا اضافات مكسرات ولا fraise ولا كيوي كيما بغيتو، هايلة هايلة في البنه، جربوها. هنا نروحوا لوصفه التاكوس ولا خبز التورتيلا. درت هنا كيما راكم تشوفوا 4 كؤوس ولا كيلة فرينة، معاهم مغرفة صغيرة خميرة الخبز، مغرفة صغيرة سكر، ونديرو شوية ملح، وحوالي 4 مغارف صغار زيت ولا زيت زيتونة. وهنا عندي paquet خميرة الحلويات. نخلط كلش مع بعض ونزيد عليهم 2 كيلات ماء دافي مليح. نلم la pâte نتحصل على عجينة طرية نوعا ما، يعني تتلصق في اليد، ماهيش طرية بزاف كما راكم تشوفوا. ندلكها غير شوية ونسلك يدي bien sûr بشوية تاع زيت. هاكم تشوفوا القوام تاعها بعد ما reposات شوية هذيك la pâte. هنا نكورها ولا نديرها des boules ونخليها ت reposer من ربع ساعة حتى ل20 دقيقة. نجيب plateau هذا نرشو بشوية فرينة ونبدأ نفتح الكرات تاعي على شكل دائري. la pâte هايلة خفيفة ورايحة تجيكم تهبل. شوفوا كيما راكم تشوفوا راني نحل غير بشوية تاع فرينة، والبلاطو هذاك راهو مرشوش بالفرينة. نحط الخبزة الاولى ومن بعد نرش عليها نشاء الذرة. هنا نشا ما تكثروش بزاف، juste تحطوا شوية برك باه ما تلصقش معاكم هذيك الخبزة. ونبقى نفتح في الخبزات كامل كما راكم تشوفوا بنفس الطريقة، وما بين كل خبزه وخبزه نضيفوا النشا باه ما يلصقوش معانا هذوك الخبزات. هنا راني نحس روحي ندير ولا نورق في البقلاوه. يعني صراحة هايلة. هنا الخدمة كل راهي هنا، كي تبداو تحلوا هذوك الخبزات رايحين تروحوا تطيبوهم على مرة، ثم راح توجدوهم في وقفه. هنا بعد ما تحطوهم كامل بهذه الطريقة، راني نذكر فيكم ما بين كل خبزه وخبزه ديروا شوية برك تنشا. والطاجين تاعي راهو سخون، شوفوا هنا راهم ورقة فوق ورقة. نبدا نحط الورقة الاولى، كيما راكم تشوفوا النار تكون متوسطه، ما تكونش قوية بزاف وما تكونش ناقصه، يعني تجيكم الخبزات يابسين. بعد ما نقلب الخبزة الاولى نزيد الخبزة الثانية فوق الاولى. هنا البنات زدت الثالثة، شوفوا استعملت طرشونه ولا سرفيطه ما بين كل خبزه وخبزه، راني نمسح شوية هذاك النشا باه ما تجيبنيش الخبزة تاعي مغبره بزاف وفيها هذاك النشا. راني نمسح بهذه الطريقة راهي موضحة، ما بغيتش نقطع la vidéo، بغيتكم تشوفوا قداه ياخذ معايا الوقت. با في رمشتين شوفوا ربي برك on dirait راني ندير فيه محاجب البرنوس. هذا التاكوس يعني سميتو تاكوس البرنوس، ثم ساهل وماهوش راح يبس معاك هذاك الورق بفعل الحرارة تاع بين كل خبزه وخبزه. يا اخي كاين هذاك الفار هذاك يطلع على الخبزات، شوفوا جي مورق وهايل، ربي يبارك. جربوا الوصفة البنات، نحيو هذيك الوصفة التقليدية اللي مالفين نديروها مع بعضنا، هذه رايحة تهنيك. هنا بعد ما طيبتو معايا كامل نجيب طرشونه ولا السرفيطه تكون كبيرة كما راكم تشوفوا، ونحاول نحط فيها هذوك الورقات كامل. هنا اني حليت هكا شوية باه نتاكد بلي ما لصقوش معايا هذوك الخبزات. يعني هايلة، فكرة سريعة وتوجدها في رمشتين، وتقدري même تكونجليهم لسيدنا رمضان اللي خلانا ربي من الحيين. حديري des sandwichs بيهم ولا تاكوس، الواحد يبدل شوية في بلاصة البوراك، ما يبقاش à chaque fois يدير البوراك. هنا البنات كيما عودتكم في la mayonnaise تاعي ندير زوج عظمات معهم قرصة ملح، نطلعهم شوية يديروا معايا هذيك الرغوه. هنا العظمات البنات حطيتهم في ال congélateur باه يصلح معايا هذا المايونيز، لازم يكون العظام بارد مليح، وهذاك الزيت aussi حطيته برد لي bien bien bien، لازم يكون بارد مليح البنات. شتي كي يكون بارد مليح يجي معكم ثقيل وما يهزش ليكم الزيت بزاف. اذا درتوه سخون الزيت تاعكم رايح يهز اكثر من المعتاد. يعني شوفوا راني ندير تدريجيا المايونيز، اذا درتو له الزيت على ضربه مش حتصح معاكم، ديروا تدريجيا برك البنات. هنا حاولت ندير وحده جبن مثلجات ودرت معاهم زوج سنات كبار تاع ثوم، راني نطلع بشوية. اللي تحب تضيف فلفل الكحل ولا la moutarde، يعني ذوق اختياري. انا الثوم برك راح يحسني الذوق وينحي لي ريحه البيض هذيك. شوفوا ربي يبارك راها جات هايلة. هنا البنات راح نحطها في الفريجيدير تجمد معايا شوية. شوفوا هذاك الزيت واش بقى منه، يعني ما استعملتش بزاف. هنا نروحوا للحشو تاعي، درت بصله كاملة وزوج حبات طماطم ومعاهم سكرفجت شوية ولا رابيت شوية سناريه ولا الزروديه. هنا البنات راح تعطيني ذوق رائع، تبلتها مليح مع هذا، يعني هذا الحشو اقتصادي مع ذاك البصل، تبلت كلشي مع بعضها وضفت الثوم ايضا و les épices اختياريين. انا درت هنا les épices تاع الشاورما ودرت معاهم شوية فلفل الكحل وشوية برك تاع كمون، ودرت معاهم شوية زيتون البنات هنا، ودرت مغرفه كبيرة طماطم مصبره وشوية دبشه اللي تحب دير mélange بين الدبشه والمعدنوس، وملحت ودرت شوية برك سكر ودرت jambon دجاج. و même temps البنات هنا راني ضفت شوية تاع ما مرقت بيه باه les épices تاعي ما يتحرقوش وباه يدخلوا لي في هذاك الدجاج اللي ضفته. الدجاج هنا اختياري، بغيتو ما ديروش. هنا ذيك الزروديه راح تعطيكم مذاق هائل والحشو يكون بزاف، يعني ربي يبارك، ويجيكم الحشو ماهوش ناشف، يجيكم مشخشخ مصوصي bien. كيما تشوفوا هنا طبت معايا هذاك المايونيز خرج معايا، شوفوا ممكن قلبه يجي هايل وما يطيحش معايا ثقيل. وهذا الخبز تاع التورتيلا شوفوا الله يبارك، استعملوه في les sandwichs في اي حاجة بغيتوها نتوما. شوفوا ما نضغط عليه ماهوش راح يتكسر معايا ولا يتحل،. ربي يبارك هايل. هنا فرشت la mayonnaise تاعي وحطيت الحشو ومعاه فريت وشوية mayonnaise aussi، وهنا ايضا ضفت معاهم الفخوماج. الحشو اختياري، ما عنديش الهريسه، درت حيله بسيطه. جبت هنا زوج مغارف كبار تاع فلفل عكري حارين، درت معاهم شوية زيت وشوية تاع ماء وشوية هنا خل. البنات اللي تحب تضيف شوية ملح تضيف. حركتهم بيا القوام كيما بغيتوه، بغيتو القوام يكون خاثر ما تكثروش بزاف الخل والماء، واذا بغيتوه ثقيل، واذا ما بغيتوهش ثقيل جاري ديروا كما درت انا، حيجيكم هايل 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 وبنين صدقوني، ما يتفرقش، ما تفرقوش من الهريسه. علاه نزيد انا نشري boîte هريسه وانا عندي هريسه منزلية سريعة مصنوعة في الدار، رايحة ندهن بها هذاك التاكوس تاعي، و même temps تجيني حارة وهايله، الذوق تاعها راهو ما يتفرقش من الهريسه اللي تباع برا، حتجيكم هايلة جربوها. قداه من وصفه راني عطيتها لكم اليوم، ان شاء الله تكونوا استفدتوا معايا وتكون عجبتكم الوصفات. جربوا برك البنات ما تهابوش. بالنسبة لطريقه قفل التاكوس ولا ces sandwichs، كل الطرق تؤدي الى روما، تقفلوا كيما بغيتوا نتوما. انا استعملت هذه الاله ولا ال panineuse، اللي ما عندهاش تقدر تستعمل عادي هذيك المقله ولا الطاجين. هنا كل قدير وقادرة. شوفوا ربي يبارك، انا راني ركزت لكم هنا في هذه الوصفة على الحشو وعلى طريقه طهي la pâte، حتجيكم هايلة. شوفوا ربي يبارك مشخشخ وبنين، ما نحكي لكم شو حار حار حار، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. واش راح نقول لكم البنات، ما تنسونيش ب j'aime و commentaire. هنا راني بدل درت في المقله، كل واحد وش يحب. ماذا بكم تدهنوا المقله تاعكم بالزبده باه تجيكم ابن وابن. لاول مرة تشوف قناتي تشترك وتفعل الجرس باه يدخلوا لك les vidéos القدام وجدد. نخليكم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة.